الله تكون مزيانه وسلامه امين. الوصفه ديال الحامض مرقد او كما كنقولوا بالطريقه المغربيه الحامض مسير، طريقه سهله وبغيتي يوجد هذا الحامض ان شاء الله. خذوا اخواتي الحامض الكميه اللي غادي نتوما تحتاجوها وغسلوها مزيان وديروه في الفريغو. هذه دابا راها جامده، هاد الحامضه جامده، خليوه حتى يجمد 3 ايام. ثم قسموه على 4 كما قاسمه انا. هانتوما كتشوفوا في هذه العلبه الزجاجيه، قسموه على 4 كل صنف بوحديته. ثم ديروا ملحوه، ديروه في شي انيه وديروا عليه الملحه مزيان، 5 ديال الملحه في كيلو ديال الحامض. ثم اخواتي خذوا قرعه زجاجيه اللي تكون محكمه بحال هذا الشكل هذا، تكون محكمه ما يدخلهاش الريح كاع. ثم عمروا الملحه وديروا قرعه ديال الخل تكون متوسطه، ورقدوا الحامض ديالكم فكيوجد في ظرف شهر، اقل من شهر كيكون واجد معكم كتناولوه ان شاء الله. غير هو الخاصيه ديالو انه يكون مجمد في الفريغو. جمدوه ماشي هكاك خضر وتوضعوه ديروا عليه الماء، راه ما غاديش يطيب على مده عام. اما هذا فهو سريع ان شاء الله اخواتي. هانتوما النتيجه انا غادي نوريكم. هانتوما اخواتي، وديروا من الفوق ديروا زبيته بلديه. هانتوما اخواتي، هاد العظيمات ديالو علاش انا خليتهم هما اللي كيعطيو داك دغيا كيطيبوا الحامض وكيساعدوه باش يوجد. هانتوما بسم الله. هانتوما غناخذ معكم واحد الطرف. هانتوما فهو كيجي جميل. هانتوما الزبيته بلديه كيجي مخلل عجيب سبحان الله. نتمنى من الله اخواتي تعجبكم الوصفه، نتمنى الرضا ديالكم الاستحسان ديالكم. الا عجبتكم اخواتي هذه الوصفه شاركوها مع الاهل والاصدقاء والاحباب باش تعمل فائده، وضغطوا على الجرس وديروا جيم باش يوصلكم الجديد ديالي ان شاء الله سهل واقتصادي. وكنتمنى لكم الصحه والسلامه وبشركم بركه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.